حلقتنا النهارده وهي تعتبر الجزء الثاني من الحلقه السابقه. وفي الحلقه السابقه شرحنا مع بعض 3 فقرات بخصوص الطابع الكانون بيكسيما الجي 3420، والثلاث فقرات كان عن مواصفات الطبعه وفتح كرتونه وتشغيل الطبعه وكيفيه النسخ واعدادات النسخ. اما حلقه النهارده فهي هنستكمل الحلقه السابقه وهنتكلم عن 3 فقرات اخرى في الطابع كانون البيكسيما جي 3420. واول فقره معانا عن كيفيه تعريف الطبعه من الكمبيوتر، وكيفيه تعريف الطبعه للطباعه من خلال الواي فاي، وكيفيه تعريف الطبعه للطباعه من خلال خاصيه الدايركت موبايل. اما تاني فقره فهنعرف مع بعض ازاي نستخدم المسح الضوئي او الاسكانر. والتالت فقره وتعتبر اخر فقره وهي عن شويه ملاحظات مهمه جدا لازم تعرفهم في الطبعه الجي 3420. كل ده بس بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده عن استكمال باقي الحلقه السابقه في الطبع الكانون بيكسيما الجي 3420. ولو انت ما شفتش الجزء الاول من الموضوع ده تقدر تشوفه من خلال الرابط اللي موجود تحت في الوصف. وخلونا نبدا مباشره برابع فقره وهي فقره تعريف الطبعه. ومن خلال رابع فقره معانا هنعرف الطبعه عن طريق الكابل يو اس بي باننا هنطبع من الكمبيوتر او من اللابتوب عن طريق الكابل اس بي، ثم هنعرف الطبعه عن طريق الراوتر الواي فاي، وهنطبع من الكمبيوتر وهنطبع من اللابتوب وهنطبع من الموبايل بدون استخدام اي كابل، ثم هنعرف الطبعه وهنطبع من خلال خاصيه الدايركت موبايل او الاتصال المباشر. ويلا بينا نروح للكمبيوتر ونمشي الخطوات واحده واحده مع بعض. يلا بينا. اول حاجه لازم تعرفوها في الخطوات اللي جايه دي ان لازم يكون عندك انترنت في الكمبيوتر او اللابتوب اللي هتعرف عليه الطبعه، اذا كان هتعرفها من خلال الكابل يو اس بي او هتعرفها من خلال الواي فاي. طب ليه؟ عشان في خطوات وتحميلات في التعريفات هتحتاج انترنت. فاول حاجه هنعملها اننا نوصل الطبعه بالكمبيوتر من خلال الكابل يو اس بي الواصل بين الطبعه والجهاز اللي هتعرفوا عليه اذا كان لابتوب او كمبيوتر. وبعد كده انا سايب لكم رابطين تحت الفيديو في الوصف. الرابط الاول عباره عن نسخه من الاسطوانه الاصليه المرفقه مع الطبعه، ودي هتحتاجها في حاله انك ما عندكش دي في دي في الجهاز او الدي في دي بايظ او اسطوانه التعريفات باظت او ضاعت منك. وفي حاله انك هتحمل التعريف اللي في الرابط الاول يبقى لازم هتحتاج انترنت، عشان في شويه خطوات هتحتاج تعملها للتعريف من خلال الانترنت. اما الرابط التاني ده هتحمله في حاله انك ما عندكش انترنت اصلا وعاوز تتخطى الرابط الاول، يعني عاوز تتخطى الرابط الاول، لان الرابط الاول فيه شويه خطوات هنتبعها عشان يطلع لنا الرابط التاني. فلو انت عاوز تخش على الموضوع على طول فانا انصحك تخش على الرابط التاني وتحمل الملف اللي فيه. اول حاجه هنخش على الرابط الاول عشان انا عندي خدمه الانترنت، وعشان نوضح للناس الرابط التاني ده جه منين. زي ما انتم شايفين بعد ما حملنا التعريف اللي موجود في الرابط الاول هينزل لك على هيئه ملف زي ما انت شايف كده. هتعمل كليك يمين ثم تعمل اكست هير. هيطلب منك باسورد. الباسورد كالتالي 9 8 7 6 5 4 3 2 1، يعني عد تنازلي من 9 الى 1 زي ما هو واضح قدامك، ونعمل اوكي. ثم هنفتح الملف اللي هو اتفك دوت اهوت عادي جدا، وننزل على كلمه اسمها ايزي سيت اب، والطريقه دي هي اللي هتهدف انترنت. دلوقتي احنا الطبعه بتاعتنا اسمها جي 3420، فهنختار اول حاجه حرف الجي اللي هو اول حرف في الطبعه. ضغطه واحده هيقول لك بقى انت جي كام؟ جي 3420. انا عارفها فين؟ هي في الاخر خالص. جي 3420 زي ما انتم شايفين اهي. كليك واحد بس عليه. هنيجي عند الكلمه الصفراء اللي اسمها ستارت، ضغطه واحده عليها برضو. طبعا فيرست تايم سيت اب دوت لو انت عايز تعرف ازاي الطبعه بتتركب وانت عايز تركبها لاول مره. فاحنا خلاص الخطوه دي عديناها من بدري. احنا عايزين نوصل دلوقتي الطبعه بتاعتنا. هنعمل كونكت تو كمبيوتر او سمارت فون، ضغط عليها برضو، ونعمل على الكلمه الصفراء دي داونلود. ولازم يكون عندك انترنت عشان ينزل التحميل من عليه. هنعمل هنا سيف، نستنى لحد ما التحميل ينزل. دلوقتي هو نزل. هنعمل يعني هنفتح التعريف بتاعنا عادي اللي نزل دوت ونعمل يس، نستنى لحد ما الضغط يتفك بتاعه، وان شاء الله الخطوات تبقى سهله وبسيطه عليكم. زي ما انتم شايفين دي القائمه اللي فتحت لنا بعد ما خلصنا الضغط. هنعمل هنا سيتنج، تمام، ونختار اللغه بتاعتنا اللغه العربيه اهيت، ونعمل نيكست، ثم تختار البلد بتاعتك. لو لقيتها اختارها، ما لقيتهاش هتعمل اخرى ونعمل الحفظ، ثم نعمل بدء الاعدادات. وقبل ما نعمل بدء الاعدادات زي ما انتم شايفين القائمه اتحولت للغه عربيه بعد الانجليزيه. نعمل بدء الاعدادات ثم نعمل التالي،
ولازم يكون متوصل عندك ختم الانترنت عشان هنحتاجها في كذا خطوه، من ضمنها التنزيلات ديت جاري التنزيل. لو ما عندكش نت فالعمليات دي هتتكنسل وهتلاقي حاجه بسيطه خالص. وبعد كده هنعمل نعم، ثم هنعمل اوافق، وننتظر دلوقتي هو بيشيك على الطبعه. لازم تكون موصل الطبعه بالكابل يو اس بي، عشان احنا اول حاجه هنعرفها من كابل يو اس بي ثم الواي فاي. جاري التحقق من حاله الطبعه. زي ما انتم شايفين دي الخطوه المهمه جدا. اول حاجه انت عايز تعرفها من الواي فاي ولا عايز تعرفها من خلال الكابل يو اس بي؟ انا اول حاجه هنعملها من كابل يو اس بي، وبعد كده هنعملوها من الواي فاي. فهنختار وصله اليو اس بي الكابل يو اس بي ونعمل التالي، ثم ننتظر الى يتم تثبيت ام بي درايفر. وزي ما انتم شايفين الخطوه ديت لازم تكون موصل الكابل يو اس بي بالطبعه عشان يقراها ويثبتها. لو انت مش موصل الكابل يو اس بي فالخطوه دي مش هتتوصل. قال لك تم الكشف عن الطبعه، الرجاء انتظار حتى اكتمال التثبيت، قد يستغرق ذلك بعض وقت. بعد كده هيظهر لك الخطوه ديت هتعمل التالي. قال لك يمكن الان الطباعه من الجهاز الكمبيوتر لديك، هتعمل التالي. وزي ما انتم شايفين جالكم الخطوه ديت هنعمل متابعه على الانترنت. طب احنا دلوقتي خلصنا تعريف الطبعه عن طريق الكابل يو اس بي، دلوقتي جه ميعادنا اننا نعرف الطبعه عن طريق الراوتر الواي فاي، بحيث ان احنا هنطبع من خلال اللابتوب والتابلت والموبايل عن طريق الراوتر الواي فاي بدون استخدام اي كابل. واول حاجه هنروح للطابعه مباشره ونعمل خطوات بسيطه مع بعض، وبعد كده نرجع لللابتوب ونعمل حبه خطوات مع بعض، وان شاء الله الموضوع يكون سهل وبسيط عليكم. فيلا بينا. اول حاجه هنعملوها هنروح على علامه المفك ديت ضغطه واحده ونختار واي فاي سيت اب بالاوكي، ونروح على مانوال كونكت. اوكي، هنا بيقول لك سيرشنج فور وايرلس، هنختار الراوتر بتاعنا من خلال اليمين والشمال. لو في اي راوتر باسمك بتختاره، وليكن احنا بتاعنا اسمه كانون، نضغط اوكي ثم اوكي مره كمان. هنا بيقول لك انتر باسورد، يعني دخل الباسورد، مع العلم ان علامه المفك دي بتغير الحروف من كابيتال لسمول لارقام لرموز. ضغطت كده هنا اتحولت كل الرموز كلها لحروف كابيتال، ضغطه كمان اتحولت لارقام، ضغطه اتحولت لرموز، ضغطه رجعت لسمول. عشان انتوا عارفين الباسورد فيه كابيتال وفيه سمول وفيه حروف فيه ارقام، فهندخل الحروف بتاعتنا، وليكن انا الحروف بتاعتي كابيتال اهي، اخترت كابيتال. دلوقتي انا عايز الحرف بتاعي اجيبه ازاي؟ كل ما هتمشي كده بص هنا سي دي اي اف، يعني بتمشي الحروف ورا بعض. انا عايز حرف الان، امشي كده اهوت بقى حرف الان، عايز ادخله الباسورد، تيجي عند الان وبتضغط اوكي اهو نزل بقى من ضمن الباسورد. عاوز حرف الاو اهو، حرف الاو عايز ادخله باسورد عشان هو الباسورد بتاع الراوتر بتاعي او. عايز او كمان او، بقى عندك ان او او. عايز حرف الار، بقعد ادور على حرف الار اهو كده اوكي تمام. عايزها بقى الباقي ارقام، لان هو بقيه الباسورد بتاع الراوتر عندي ارقام. هنعمل ايه؟ هننزل من مفك هنا ونجيب لحد ما يجي رقم واحد اهي، دي بقت ارقام. عايزين اتنين حرف، عايزين رقم الاتنين اهوت بقى رقم اتنين، تضغط اوكي نزل تحت. عايزين اصفار، هنمشي كده لحد ما يجي الصفر بتاعنا اهو تمام. عايزين رقم 7 اهي كده، انا دخلت الباسورد بتاعي بتاع الراوتر اللي هعرفه عليه. عايزين بقى نثبت الباسورد ازاي؟ زرار الاوكي ده هنثبت صباعنا لحد ما يطلع لي اوكي ولا كانسل اهي. ثبت صبعي اهوت، ثبت صبعي زي ما انتم شايفين. قال لك يس ولا نو، هنعمل يس. عايز نو بتيجي هنا نختار يس ثم اوكي. وهنا بيقول لك كونكتنج، جاري الاتصال. اول ما يقول لك كونكتد يبقى كده تم الاتصال اهي، كونكتد بريس اوكي ونعمل اوكي. وبعد ما الطبعه قالت لك كونكتد زي ما كان واضح قدامكم، هنروح على طول على اللابتوب ونعرفه بحيث انه يطبع بدون استخدام اي كاب. فيلا بينا. هنخش تاني على الملف اللي حملناه في الرابط التاني، وهنلاقيه في التحميلات او الداونلود. زي ما انتم شايفين هنا كده هنخش على الداونلود اهوت، وهنلاقيه بالاسم ده واين جي 3020. ضغطتين عليه ان شاء الله اهوت، ثم هنعمل يس. وعلى ما اتوقع انك دلوقتي تقدر تشيل الكابل يو اس بي اللي واصل بين اللابتوب والطبعه، عشان احنا هنعرفوها واي فاي. هنختار بردك السيتنجز زي ما احنا عارفين، وهننزل تحت نختار اللغه العربيه عشان
الاعداد تبقى سهله معانا، ثم نعمل نيكست، ثم نعمل حفظ، ونعمل بدء الاعدادات، نعمل التالي، وانا براجع حبه برامج موجوده عندك. طبعا احنا المره اللي فاتت عرفناها من خلال الكابل يو اس بي، المره دي هنعرفوها واي فاي، انها تطبع من اللابتوب بدون استخدام اي كابل. ثم في الخطوه دي هنعمل نعم، وهنيجي هنا هنعمل اوافق. زي ما انتم شايفين، لو انت جات لك السماح باستخدام الطوابع التاليه عبر اتصال الواي فاي وجالك جي 3020، فاعرف ان الطبعه بتاعتك اتقبلت في الراوتر وتقدر تعرفها من الواي فاي بكل سهوله. طب ازاي؟ هنعمل نعم، وبكده هي هتخش من خلال الواي فاي بدون اي خطوات تعقيديه. ثم هيظهر لك الخطوه ديت، هنعمل التالي. في الخطوه دي بقى انت عندك طريقتين، طريقه من كابل يو اس بي وطريقه من الواي فاي. لو انت عايز الواي فاي فهتعمل دي زي ما هي صح وتعمل التالي. لو انت عايز الطبعه الواي فاي ان هي تطبع كاساسيه هنسيب الصح زي ما هي كده ونعمل التالي. اما لو انت عايز الكابل يو اس بي هي تبقى اساسيه، فانت هتشيل الصح دي وتعمل التالي. وزي ما انتم شايفين كده معناه ان الطبعه بتاعتنا اتعرفت من خلال الواي فاي. وبعد ما عرفنا الطبعه مره من خلال الكابل يو اس بي وعرفنا الطبعه مره من خلال الراوتر الواي فاي، عاوزين نعرف مع بعض خصائص الطبعه. يلا بينا نروح على الموضوع على طول. هنخش اول حاجه على كنترول بانل ونختار فيو ديفايسز اند برينترز، وزي ما انتم شايفين دي الطبعه بتاعتنا. طب عايزين نعرف انهي واحده متعرفه اليو اس بي وانهي واحده الواي فاي. دلوقتي انت موصل الكابل يو اس بي صح؟ شيل الكابل كده ولا هتنتفي فيهم، اعرف ان هي الكابل يو اس بي دي كده الواي فاي. نضغط كليك يمين عليها وهننزل على برينتر بروبرتيز زي ما انتم شايفين كده ونغيرها نكتبها واي فاي عشان نعرفها ونعمل اوكي تحت. الطبعه بتاعتنا بقت واي فاي. لو حطيت الكابل يو اس بي دلوقتي ظهرت لك ان هي ديت عليها علامه صح، معناها ان هي تعرفها على الكابل يو اس بي. عايزين نعرف الخصائص بتاعتها، هنضغط كليك يمين عليها وننزل على الكلمه اسمها برينتنج بريفرنسز اهيت. عايزين نعرف ايه الحاجات دي كلها. اول حاجه لو عملت صح كده في الدوبلكس برينتنج مانوال كده انت هتطبع الورق كله وش وظهر بس يدويا، يعني الورق مش هتقلب اوتوماتيك وتطلع وش وظهر اوتوماتيك، وانا شارحها قبل كده في فيديو نسيب لكم في الوصف تحت. بمجرد انك نشيل الصح دي يبقى انت كده مش عايز الخاصيه دي. اما الخاصيه الثانيه اللي اسمها برودليس برينتنج، فانت بتطبع على حواف الورقه كلها بتطلع ما فيهاش حواف، ورقه كامله اي 4. بمجرد انك تشيل الصح دي يبقى انت مش عايز الخطوه دي. تالت خطوه معانا الجري سكيل برينتنج، انت كده حول الطبعه من طوابع انكجيت لطوابع ليزريه بتطبع ابيض واسود فقط، مش هتطبع الوان. لمجرد ان عملت الصح دي وافقت على الخيار ده، شلت الصح ده، يبقى انت مش عايز الاعداد ده. عندك هنا ميديا تايب، ده نوع الورق. طبعا اشهر ورقين عندنا في الطابعه الفوتو بيبر بلس جلوسي 2 اللي هو الورق بتاع الاستوديوهات البلمه، وورق المذكرات المدرسيه اللي هو بلام بيبر اللي هو الورق المذكرات المدرسيه اللي هو 80 جرام. اما الورق اللي هو الفوتو بيبر، ومن هنا تختار فوتو بيبر بلس جلوسي 2 اللي هو الورق اللميع بتاع الاستوديوهات. ودوت حجم الورق الاي 4، عندك الاي 4 اهوت، عندك الاربعه في 6 زي ما احنا عارفين اهوت، وعندك الاي 5 والاي 6 والبي 5. بتختار اللي انت عايزه وليكن اي 4 اهو. وده جوده الطباعه ستاندرد دي اللي هي العاديه او قياسيه، دي الجوده لو انت هتطبع على الورق اللي هو البلان بيبر ال 80 جرام وهيطلع لونها مصفي. اما في حاله انك عملتها على الهاي كده فانت هتخلي الطبعه تطبع على جوده عاليه جدا. والكوبيز ده عدد النسخ اللي انت عايز تطبعهم، معاك من نسخه لحد 999 نسخه. خلصت اللي انت عايزه بتعمل ابلاي كده. فهمنا الخطوات ديت ثم نعمل وكده الموضوع سهل. زي ما احنا عارفين دي من خلال الكابل يو اس بي. ولو حبيت الواي فاي تعمل لنا افتراضيه بتعمل كليك يمين وتنزل عند سيت از ديفولت برينتنج. لمجرد ان الصح الخضراء تظهر كده معناه ان الطبعه دي هتبقى اساسيه يعني. طب دلوقتي الطبعه دي فيها مستويين تقدر تطبع عليهم. اول مستوى عن طريق لو انت هتطبع على ورق اللي هو بلان بيبر، الورق اللي هو المذكرات المدرسيه ومش همك الالوان. وتاني وضع عن طريق ان انت محتاج جوده الطباعه تبقى عاليه بالنسبه لك، فمش هينفع من خلال البلان بيبر. طب ازاي الموضوع دوت؟ وليكن هنختار الورقه ديت او الصوره دي نطبعها، فهنعمل برنت عادي جدا. اول حاجه لازم تتاكد ان الطبعه بتاعتك اسمها موجود قدامك اللي هو كانون جي 3020 سيريز، هي دي الطبعه بتاعتنا ودي الصوره بتاعتنا اللي احنا هنطبعها. اول حاجه ده عدد نسخ، بتقعد او تكتر وتقلل لحد ما توصل لواحد مثلا اهي تمام. تاني حاجه ده حجم الورق البيبر سايز، بنختار معاك مثلا اي 4 تمام. وعندك الاربعه في 6 اللي هو الورق الصغير بتاع الاستوديوهات، فبتختار مثلا الورق اللي انت عايزه وليكن الاي 4
ده بقى نوع الورق اللي انت هتستخدمه في الطباعه. البلان بيبر ده اللي احنا واقفين عليه دلوقتي ده الخاص بالورق المذكرات المدرسيه، الورق العادي. اما لو انت خليته فوتو بيبر بلس جلوسي 2 فده الورق اللميع بتاع الاستوديوهات، الورق الجلوسي. فاحنا اول حاجه هنجرب من خلال البلان بيبر. تمام، هنختارنا البلان بيبر اهيت، وعايزين الورقه حجمها كامل. تمام، وديت هنسيبها زي ما هي في البيج، هنسيبها زي ما هي في البيج. وهنيجي عند مور سيتنجز نضغط عليها. اول حاجه دي هنسيبها زي ما هي. تاني حاجه ده لو انت عايز تعمل الطباعه وش وظهر او وش واحد، مع العلم ان الطبعه دي ما فيهاش وش وظهر اوتوماتيك، فهتبقى مانوال عن طريق ان تضغط على ديت اللي مكتوب عليها دوبلكس برينتنج ضغطه واحده. ولو خليتها برنت اون تو سايدد يبقى دي كده وش وظهر، حتى بص عليها رسمه الورقه بتتقلب. عايزه وش واحد يبقى برنت اون سايد اهي ورقه واحده. تمام، فبتنزل تحت بتشيك على كل حاجه. طبعا الكالر مود ديت لو هتطبع الوان، ولو عايزه ابيض واسود فهتختار المونوكروم. كده خليتها ابيض واسود، كده خليتها ملون. تمام، الخيار دوت بتطبع على حواف الورقه، يعني بمجرد تعمل اوكي. تمام، زي ما انتم شايفين الورقه او الصوره ما فيهاش حواف، يعني مش سايبه حواف ال 2 سم، بتسيبها في جميع الطبعات. طب افرض خليتها مثلا اهيت، خليتها اوف، بص هيحصل معانا ايه دلوقتي. عايزك تركز هيحصل معانا ايه اول ما خليتها اوف ديت. البروديس هيبقى اوف. اول ما خليتها اوف بص عملت ازاي، سابت حواف زي 2 سم. لكن هنروح على مور سيتنج ونخليها اون اهيت ونعمل اوكي. كده الصوره كلها هتطلع في الورقه كامله اهي، ال 2 سم اتشالت. ظبطنا على الاعداد بتاعتنا على البلان بيبر اللي هو الورق المطفي اللي هو هيبقى الصوره مطفيه، ونعمل برنت وننتظر لحد ما الورقه تطلع. وخلينا حافظين ان ده اول حاجه من خلال البلان بيبر، عشان هنرجع نطبع نفس الصوره دي بس على جلوسي فوتو بيبر. طب دلوقتي الورق اللي طلعت لي دي تحس ان هي مطفيه، انا عايز الورقه دي كانها بتلمع، كانها الوانها زاهيه. هتعمل ايه؟ هنعمل برنت برضو نفس الكلام، بس هنغير حاجه واحده فقط من اللي احنا عملناه. نوع الورق اللي هو البيبر طيب هنخلوه من بلا بيبر لفوتو بيبر بلس جلوسي 2 ونعمل زي ما هي برنت، مع العلم ان الصوره هتبقى ابطا من الاول، حاجه بسيطه خالص، حاجه لا تذكر. وزي ما انتم شايفين دي عن طريق البلان بيبر ودي عن طريق الفوتو جلوسي بيبر. زي ما انتم شايفين الالوان هنا تحس انها باهتانه اهيت، حتى اللون الاحمر هنا برتقاني وهنا احمر، بص درجات عامله ازاي. وكذلك هنا في الاخضر برضو الالوان تحس ان الاخضر هنا بص هنا وهنا، تحس ان هو في فرق جامد. ده عن طريق البلان بيبر وده عن طريق الفوتو جلوسي بيبر. طب انا عايز اطبع على الورقه ديت اللي هي الورقه ال 4 في 6 اللي هي ربع الاي 4. هنعمل ايه؟ هنفتح دي عادي جدا كده اهيت، ونيجي نحط الورقه اللميعه علينا هنا، يعني دي الورقه اللميعه اهيت ونحطها هنا اهيت. تمام، ثم نقفل عليها عشان هنا ايه ما تتلوحش اهيت. ونيجي هنا قال لك نوع الورق، هنعمل اوكي. حجم الورقه ده هيبقى 4 في 6 او 10 في 15 اهي 4 في 6 اوكي. وننزل تحت نخلوه الورق ده نوعه جلوسي اهيت، جلوسي بلس جلوسي 2 اوكي. ونروح للكمبيوتر ونعمل طباعه من الكمبيوتر. وهنا برضو هنعمل برنت برضو بس عن طريق الورق ال 4 في 6. تمام اهي بيبر سايز هنغير من 4 في 6 ل 10 في 15 او 4 في 6 اهو 4 في 6 او 10 سم في 15 سم اوكي. تمام خلصنا خلاص. نغير دي من بلا بيبر عشان هو جلوسي وبنعمل برنت. زي ما شايفين الورقه اهيت 4 في 6 اهيت، انها طبعناها وظبطناها على حجم ورق 4 في 6. طب افرض دلوقتي انا عاوز اثبت الاعدادات بتاعتي بحيث ان انا مش كل شويه هقعد اغير في نوع الورق وحجم الورق. اعمل ايه؟ هنروح هنا عند كنترول بانل اهيت ضغطتين ورا بعض ونختار فيو ديفايس اند برينترز. تمام، ودي الطبقه بتاعتنا
كانون جي 3020 سيريس. كليك يمين عليها ثم هنختار برينتنج بريفرنسز. جميل جدا. هنعمل ايه؟ ده نوع الورق هنختاره اللي انت عايزه فوتو ولا عايزه بلان بيبر ولا عايزه فوتو بيبر جلوسي 2. طبعا لو انت عايز الورق مطفي ومش همك جوده الطباعه ومش همك اي حاجه، اهم حاجه تطبع الوان وتطبع اللي هو المذكرات المدرسيه، فهتسيبها على البلان بيبر. اما لو انت لا همك الالوان قوي عشان تطبع صور جوده عاليه، فهتغير لجلوسي فوتو بيبر وتختار اللي هو فوتو بيبر بلس جلوسي 2. وده حجم الورق الاي 4، وعندك ال4 في 6 اللي هو 10 في 15 والاي 4 ده الاي 4 اهوت، وال4 في 6 بتختار اللي انت عايزه بالماوس. اما البرنت كواليتي ده بتسيبها على ستاندرد، حبيت ستاندرد او حبيت الهاي، فاصلا الهاي افضل بكتير، بس الورقه هتبقى بطيئه بس هتطلع لك جوده عاليه جدا جدا جدا. تمام. خلصت الاعدادات اللي انت عايزها في كل حاجه، ما تنساش تعمل ابلاي ثم اوكي عشان تحفظ الاعدادات دي على طول، وعشان مش كل شويه تلعب في الاعدادات وتزهق. دلوقتي عرفنا الطبع مع بعض من خلال الكابل يو سي بي، وعرفنا الطبع مع بعض من خلال الراوتر الواي فاي، وكمان عرفنا مع بعض حبه خصائص في الطبع. دلوقتي عاوز اطبع من الموبايل من خلال خاصيه الراوتر الواي فاي. هنروح مع بعض للموبايل وننزل برنامج موجود في البلاي ستور او الاب ستور واسمه كانون برنت انكيجد انتي سيلفي، ولازم تتاكد ان الراوتر الواي فاي اللي احنا وصلنا عليه الطبعه هو نفس الشبكه اللي احنا موصلين عليه الموبايل او الهاتف، ولازم يكون الراوتر الواي فاي مش بعيد عن الطبعه وعن استخدام الموبايل. وعشان ما اطولش عليكم، يلا بينا نروح للموبايل على طول ونمشي الخطوات واحده واحده مع بعض. يلا بينا. مبدئيا كده انا هسيب لكم رابطين تحت الفيديو وهتلاقيهم موجودين في الوصف. الرابط الاول ده فيه برنامج كانون اللي هتطبع من عليه من خلال البلاي ستور اللي هو خاص باجهزه اندرويد، اما الرابط الثاني ده فخاص بالاب ستور اللي هو اجهزه الايفون، تقدر تحمله وتثبته بكل سهوله. فاول حاجه هنروح على البلاي ستور بتاعنا عشان اندرويد، وهنعمل في السيرش كانون ونختار برنت. هيظهر لنا اول واحده كانون برنت انكيجت، هنعمل تثبيت عادي جدا. وعلى فكره البرنامج ده هو نفس البرنامج ونفس الخطوات اللي موجوده في التابلت. وبعد ما عملنا التثبيت هنعمل فتح عادي جدا، ونختار تحت على الشمال كلمه اجري ثم اجري كمان واحده، ونعمل اوكي، ونعمل السماح عند استخدام التطبيق فقط، ونعمل سماح. دلوقتي هنعمل هنا يس، ودلوقتي هو بيدور على البرنتر اللي موجوده في الراوتر اللي انا موصل عليه الطبعه وموصل عليه نفس الموبايل، وكده عمل كونكت بالطبعه اهي. حتى ظهرت لنا تحت التاب هير مكتوب جي 3020. نضغط ضغطه في اي حته كده هتظهر لك كده. عايزين نطبع من خلال الموبايل ازاي؟ وليكن لو اي حاجه فوتو فهنختار فوتو برنت ونختار اي صوره قدامنا، وليكن الصوره دي اخترناها اهي، حددنا اخر صوره تحت ونعمل نيكس، ثم هنا هنعمل نو. بعد كده هنخش نظبط حبه اعدادات الورق اللي موجوده في الموبايل من خلال الخيار اللي مكتوب برنت سيتنجز على الشمال تحت. هو ده اول حاجه بيقول لك الكوبيز، عدد النسخ اللي انت عايزها. معاك طبعا لحد 100 نسخه، تختار النسخه اللي انت عايزها، مثلا عايز نسخه واحده. والخيار ده اللي مكتوب عليه بيبر سايز، بتختار حجم الورق طبعا A4. ثالث خيار ده اللي هو نوع الورق، احنا عندك اول واحد اللي هو بلان بيبر اللي هو دوت، او عندك الخيار الثاني اللي هو فوتو بيبر جلوسي اللي احنا قلناه من شويه في الكمبيوتر. الخيار الثالث دوت البرود ليس بنسيبه زي ما هو. عندك اللي هو كلر مود دوت، لو عايزها ابيض واسود ملون هتسيبها زي ما هي، اما لو انت عايزها تطلع بالاسود هتختار المونوكروم. الخيار الثاني ده مونوكروم، اما الخيار الاول ده ابيض واسود وملون. خلصنا خلاص، بنرجع خطوه لورا. تمام، بنعمل نو ونعمل برنت، وزي ما انتم شايفين هو اخر الامر اهوت. طبعا بتطبع عادي جدا. ودي صوره الطباعه بتاعتنا طالعه مطفيه كده عشان مختار الاعدادات على البلان بيبر. اما لو انت اخترت نوع الورق جلوسي بيبر هتطلع صوره تحفه جدا. عشان نعرف ازاي اخترنا اعدادات الورق هنخش على فوتو عادي جدا ونختار اي صوره قدامك. تمام، ونعمل نيكس تحت هنا في البرنت سيتنج. اول اختيار، ثاني اختيار، ثالث اختيار مكتوب عليه ميديا تايب. لو انت عايزها صوره فوقيه الجوده فانت هتسيبها على نفس الخيار ده هو اللي هو ده. اما لو انت عايزها صوره مستندات عاديه فانت لازم تسيبها على البلان بيبر اللي هي اول واحده دي. وزي ما انتم شايفين انا طبعت الصوره مرتين، مره مطفيه كده ومره جوده عاليه كده. طب انا عملتها كده ازاي؟ دي اخترت نوع الورق بلان بيبر، ودي اخترت نوع الورق فوتو بيبر جلوسي 2. كده عرفنا ازاي نطبعوا الصوره من الموبايل
عندي طريقه تانية تعرفك ازاي تطبع من الموبايل بدون استخدام البرنامج. هنخش عادي جدا على الصور اللي عندك ونختار اي صوره وليكن ديت ونعمل شير او مشاركه ونبدا ندور مع البرنامج بتاعنا اللي اسمه كانون برنت انكيجنت انت سيلفي اللي ندوره عليه اللي هو ده اللي نعلق عليه صبعه. اخترناه خلاص. هنا بقى بتظبط بردك اعدادات الطباعه زي ما انت عايز. هو مجرد تظبطها اول مره مش هتعدلها تاني، يعني مش كل مره هتقعد تظبطها، هي تتظبط مره واحده. خلصت بتعمل برنت ببورتين. وكده عرفنا ازاي نطبع من الموبايل، وبكده عرفنا مع بعض ازاي نطبع من خلال الكابل يو اس بي، وعرفنا مع بعض ازاي نطبع من خلال الراوتر الواي فاي اذا كان لابتوب او تابلت او موبايل. ولنفترض دلوقتي انا ما عنديش راوتر ولا عندي كابل يو اس بي وعاوز اطبع من الموبايل مباشره بحيث ما استخدمش الراوتر الواي فاي ولا استخدم اي كابل. ايه العمل؟ يبقى دلوقتي هنستخدم خاصيه في الطبعه اسمها خاصيه الاتصال المباشر او معروفه بالدايركت موبايل. الخاصيه دي تقدر تخليك تطبع من خلال الموبايل والتابلت بدون استخدام الراوتر ولا استخدام الكابل يو اس بي عن طريق الاتصال المباشر. يلا بينا نروح للموبايل على طول ونعرف ازاي نوصل الخاصيه بالموبايل. يلا بينا. فاول حاجه هتعملها، شايفين الزرار دوت دايره جواها دايره، هتثبت عليه صبعك لمده ثانيتين لحد ما يظهر لك كلمه بروسيسنج جاري المعالجه. فهنروح للموبايل بتاعنا ونفتح برنامج كانون برنت انكيجنت انت سيلفي اللي هو نزل على الموبايل، وهنعمل حبه خطوات كده بحيث انه يطبع من الموبايل مباشره بدون استخدام اي كابل ولا استخدام الراوتر حتى. فيلا بينا. وبعد كده هتخش على برنامج كانون برنت انكيجنت انت سيلفي اللي احنا نزلناه من شويه عادي جدا اهوت، وهنختار شكل الطبعه اللي تحت خالص اللي مكتوب عليها جي 3020 سيريز، ضغطه واحده عليها وننتظر. وبعد كده زي ما انتم شايفين شكل الطبعه فوق اللي هو جي 3020 جنبه كلمه اسمها اد سويتش، هنختارها ضغطه واحده عليها ثم ننزل عند اخر خيار تحت اللي هو ريجستر برينتر اللي هو ده. فهنختار الاختيار اللي تحت خالص اللي مكتوب عليه اف برينتر كان نوت بي فاوند، ضغطه واحده عليها. ثم هنختار الاختيار الثاني اللي هو سيلكت كونكشن تايب. ثم هنختار الاختيار اللي تحت اللي هو عليه رسم الطبعه وموبايل بس مش اللي فوق اللي هو مكتوب عليه دايركت كونكشن. ثم هنعمل يس وهنعمل علامه صح على الخانه ديت ونعمل نيك. هيقول لك هي دي البرينتر اللي انت عايز تعمل لها فلو، تقول له اوكي. هنعمل نيكست ثم نعمل اتصال. ثم في الخطوه ديت هتعمل كوبي باسورد اللي شايفها قدامكم دي اول واحده كوبي باسورد، تضغط ضغطه واحده قال لك هي باسورد كوبي. وهنختار الاختيار اللي تحتيه على طول اللي هو اوبن واي فاي سيتنج، وهنختار اول اختيار عندك اللي هو الدايركت تي ان سي سي جي 3020 سيريز اللي هي ديت اللي انا موقف صبعي عليها، ونعمل اتصال. بعد كده هيقول لك دخل كلمه المرور. طبعا انت عامل كلمه المرور اللي هي الكوبيز اللي عملناها من شويه، هنعمل لاسك عادي جدا ونظهرها هي دي كلمه المرور بتاعتها لو انت عايز تحفظها مثلا، وكل طبعا ليها كلمه مرور خاصه بيها. ونعمل اتصال. قال لك متصله ولكن بلا انترنت، ده طبيعي عادي جدا ان الطبعه دي مش واي فاي، يعني الطبعه دي مش راوتر او مودم، الطبعه دي هتطبع من عليها فقط. ثم نرجع للبرنامج بتاعنا عادي جدا ونختار الطبعه من تاني برده ونعمل اد اند سويتش ونعمل ريجستر. اخد اختيار ريجستر برينتر، هنلاقي الطبعه بتاعتنا ظهرت قدامكم زي ما انتم شايفين دلوقتي اللي هي جي سيريز جي 3020 سيريز، وبعد كده الرقم الاي بي اللي اخره 115 واحد، ضغطه واحده عليها وبكده اخترنا الطبعه بتاعتنا ان هي تطبع على طول. طب احنا عايزين نطبع ازاي؟ هنخش على الفوتو مثلا ونختار اي اختيار قدامك وليكن الورقه دي اللي عملنا عليها صح وعملت عليه بالبورتين صح، اخترناها خلاص. هنعمل نيكست على الشمال تحت ثم هنعمل نو ثم نعمل برنت. ودي خلصنا طريقه الدايركت موبايل اللي هي تقدر تستخدمها بدون راوتر واي فاي ولا كابل. لازم تتبعوا الخطوات اللي انا عملتها معاكم دي واحده واحده وهتشتغل معاكم بكل سهوله، ودي الطريقه الوحيده اللي تقدر تعمل بيها دايركت موبايل او الاتصال مباشره الموبايل بالطبع. وبكده عرفنا مع بعض الطبع بانها تطبع من خلال الكابل يو اس بي ومن خلال الراوتر الواي فاي ومن خلال الاتصال المباشر المعروفه بالدايركت موبايل، وكمان عرفنا مع بعض شويه خصائص في الطبعه. ودلوقتي جه ميعادنا مع بعض مع الفقره الخامسه وهي ازاي تستخدم المسح الضوئي او ازاي نستخدم الاسكانر. وعشان ما اطولش عليكم يلا بينا نروح لجهاز الاسكانر اللي موجود في الطبعه ونعرفه ازاي نستخدمه. يلا بينا. زي ما احنا عارفين ان احنا معرفين الطبعه بتاعتنا مره من خلال الواي فاي ومره من خلال الكابل اليو اس بي، فاحنا دلوقتي عايزين نعمل للورقه دي اسكانر وتخش على اللابتوب اللي احنا معرفين عليه الطبعه. هنحط الورقه كاننا هنصور عادي لحد فوق كده ونقفل باب الاسكانر ونيجي هنا عند شاشه الطبعه ونختار طبعا دي الكوبي، دي رسمه اسكانر زي ما انتم شايفين ايه، ضغط على الاسكانر ثم على المنيو بتاعها. دلوقتي بيقول لك عايز تحفظ الورقه دي فين، هنعمل اوكي. عايز من خلال الكابل يو اس بي ولا عايز من خلال اللابتوب اللي متعرف عليه الواي فاي، ده اسم اللابتوب بتاعي وده من خلال الكابل يو اس بي. طب ازاي؟ هنختار مثلا وليكن من خلال الكابل يو اس بي ونضغط اوكي. دلوقتي انت عايز نوع الملف ايه، لو ضغطنا اوكي اوتو سكان ولا عايزه ملف ولا عايزه صوره، لا انا عايز دلوقتي ملف بي دي اف هو دوكمنت، هنضغط اوكي. طب عايز حجم الورقه ايه، سكان سايز، نعمل اوكي.
طبعا حجم A4 عندك كذا حجم، احنا طبعا بنختار ال A4 بتاعنا. دلوقتي الداتا فورمات عايزه PDF ولا عايزه PDF برضو، يعني خلوه PDF عامه. دلوقتي ده سكانر ريزولوشن اللي هو جوده السكانر، بتختار اعلى حاجه معاك 600 DPI، نخلوها متوسط 150 DPI افضل ونعمل اوكي. خلصنا خلاص، هنرجع خطوه لورا. اول ما نرجع الخطوه ديت شوف السكانر بتاعك عايزه ملون ولا عايزه اسود. احنا نخلوه اسود، ضغطه واحده بالاسود. وهنا بيقول لك بليز ويت مومنت. لو شفنا اللابتوب دلوقتي هنلاقوا صفحه اتفتحت اوتوماتيك لوحدها زي ما انتم شايفين كده اهوت. تستنى لحد ما هو يتفتح اوتوماتيك لوحده، ما تجيش جنب حاجه خالص. وهنا لو بصينا السكانر هيقول لك هل انت عايز تضيف ورقه كمان في نفس الملف ولا لا. لو لا هتعمل نو هنا ونعمل اوكي. ونبص كده هنا هيفتح لك الملف بتاع PDF اهو، ملف PDF اللي احنا عملناه دلوقتي سكان الورقات. تمام، ده بخصوص لو انت هتعملها من خلال الكابل USB. طب افرض انا عايز اعملها من خلال الواي فاي، يعني بدون استخدام كابل USB. هنعمل سكانر ثم المنيو، ثم هنيجي عند سيف تو اوكي، ونختار بدل ما هو USB هنختار اللي هو ده جهاز اللابتوب بتاعي، ونعمل اوكي. نرجع خطوه لورا ونعمل اسكان بالاسود، ننتظر لحد ما تفتح معانا اهيت اسكان. هنا بيقول لك ما تفتحش الباب بتاع الاسكانر لحد ما تخلص العمليه اهي التانية. تمام، ده بالنسبه لللابتوب اذا كان واي فاي او اذا كان كابل USB. طب دلوقتي احنا عايزين نعرفه من خلال الموبايل، نعمل سكان ويخش في الموبايل. هنروح للموبايل ونروح للبرنامج بتاع كانون بلند انكجات اند سيلفي، ونعمل خطوات بسيطه جدا. هنفتح برنامج كانون عادي جدا، ثم تحت خالص كده هتلاقي كلمه سكانر وبعديها كوبي وبعد كده مور، ضغطه واحده ونعمل اوكي. وبعد كده نعمل السماح بالوصول الى التنزيلات ونعمل السماح. دلوقتي عايزين نعمل سكان، هنحط الورقه زي ما احنا عارفين زي ما عملنا من شويه، وتشين سيتنج دي فيها حبه حاجات هنعرفها مع بعض. اول حاجه الديت فورمات ده انت عايزه JPG ولا PDF. JPG اللي هو صوره، اما الPDF اللي هو ملف. التايب دوكمنت دوت هتحفظه كدوكمنت ولا هتحفظه كصوره. ثالث اختيار دوت عايزه كلر ابيض واسود وملون ولا عايزه جري سكيل اللي هو الاختيار الثاني اللي هو ابيض واسود فقط ما فيهوش الوان. اختيار الرابع ده حجم الورقه اللي انت تعملها سكان، احنا طبعا A4 بتاعنا. خلصت اللي انت عايزه كل حاجه، في كلمه سكان بالبرتقالي تحت اهي، ضغط عليها ضغطه واحده. وزي ما انتم شايفين الورقه اللي احنا حطيناها في الطبعه قدامكم ده في ورقه ثانيه هتضغط على سكان وتحطها في نفس الملف. مفيش ورقه ثانيه هتعمل اكسيت وكده قال لك فايل سيف، يعني تم حفظ الورقه. تقدر تبعتها على الميل او على الواتساب بجوده عاليه. وبكده عرفنا ازاي نعمل سكان من الموبايل. لازم تعرف ان السكانر ده مهمته ان هو اي ورقه او اي كتاب تحطه هنا يطلعه لك على الكمبيوتر، انك تقدر تقراه وتقدر تشوفه وتقدر ترسله اذا كان كمبيوتر او لابتوب او موبايل بكل سهوله. وده كان الاسكان معانا. ودلوقتي جه ميعادنا مع الفقره السادسه وهي الفقره الاخيره، وهي عن شويه ملاحظات مهمه جدا لازم تعرفهم في الطبعه الجي 3420. اول نقطه معانا عشان تحافظ على الطبعه ما تركنش الطبعه اكتر من شهر عشان تتجنب تقطيع الصوره، وكمان تتجنب مشكله ان الحبر يرجع بداخل الخراطيم، وكمان عشان تتجنب مشكله ان راس الطبعه كل شويه ينسد. تاني نقطه معانا انصحك انك ما تلعبش في الطبعه لو واجهتك اي مشكله، انصحك انك توديها صيانه لو ظهر لك اي عطل على شاشه الطبعه. ثالث نقطه مهمه جدا لازم تعرفها ان لو الطبعه بطلت تطبع من خلال الراوتر الواي فاي يبقى انت عملت حاجه من الاثنين، يا اما غيرت باسورد الراوتر الواي فاي او غيرت الراوتر ذات نفسه. رابع نقطه معانا ما تستخدمش اي حاجه حاده في الطبعه وبالاخص الابر او السرنجات، وما انصحكش تلعب في رؤوس الطبعه ولا في الخراطيم حتى تتجنب تلف الطبعه. خامس نقطه معانا اكتر المشاكل اللي بتحصل للطبعه بسبب ان الاطفال بيلعبوا جنب الطبعه، يوم الطفل موقع اي حاجه في مسار سحب الورق فتخلي الطبعه تحشر اي ورقه. بعد كده انصحك بعد ما تخلص كل شغلك في الطبعه تقفل التري
الخاص بالورق زي ما انتم شايفين قدامكم، حتى تتجنب اي مشكله ممكن تحصل للطبعه بخصوص الحشر. خامس نقطه معانا، لو حصل انقطاع للكهرباء انصحك انك تشيل كابل الباور من الطبعه حتى تتجنب تلف وحده الباور الخاصه بالطبعه. زي ما احنا عارفين ان الكهرباء لما بتقطع في اي مكان وبعد كده تيجي ترجع تاني بتيجي عاليه جدا، فممكن تحرق الباور الخاص بالطبعه. ولما تخلص شغل في الطبعه وعاوز تطفيها انصحك انك تطفي الطبعه من خلال زرار الباور اللي موجود على الطبعه حتى تحافظ على رؤوس الطبعه من التلف. مبدئيا كده الطبعه الكانون بيكسيما جي 3420 هي نفس الطبعه الكانون بيكسيما جي 3460 مع الفرق السرعه فقط، لكنها نفس الخطوات في الاستخدام وفي التركيب وفي التعريف وفي النسخ. سيب لكم رابط تحت في الوصف تقدر تفعل منه الضمان الخاص بكانون، ولو انت سجلت في الموقع الخاص بكانون كانون بتديك 3 سنين ضمان، اما لو انت ما سجلتش في الضمان بتاع كانون فانت ليك سنه واحده فقط، والكلام ده هتلاقيه ورقه ملزوقه في كرتونه الطبعه. سيب لكم رابط تاني ازاي تحافظ على الطبعه وايه الاخطاء اللي تؤدي الى تلف الطبعه في الوصف تحت الفيديو. سيب لكم اكتر من رابط تحت في الوصف لطريقه شراء الطبعه من سوق كوم او جوميا. وبكده خلصنا موضوع حلقه النهارده، اتمنى ما اكونش طولت عليكم، اتمنى الموضوع يكون عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طبعات كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.